ايس كريم فراولة زي اللي بنشتريه بالظبط. هاتوا كيس جيلي ويلا بينا نعمل عظمة. هفضي كيس الجيلي فيه حاجة مناسبة وعليه كوباية من الماء السخنة، هدوبه كويس واسيبه يبرد تماما. وهنا عندي نص كوباية من الكريم شانتيه الخام وعليهم نص كوباية من الحليب المكثف المحلى، وضفنا الجيلي بعد ما برد. قلبتهم وسبتهم على جنب. وهنا حطيت نص كوباية من الكريم شانتيه الخام وعليه كوباية وربع من المية المتلجة. ضربت الكريمة كده لحد ما بقت فومي خالص. دلوقتي هنضيف خليط الجيلي، هنقلب. طبعا كل ما هيتضرب لونه هيفتح، فهظبط اللون بنقطتين من لون احمر غذائي، بس مش شرط خالص نضيفه. تمام كده، خليط الايس كريم اتضرب معايا كويس جدا. هبدأ ان انا بقى افضيه في حاجة مناسبة. لازم علبة تكون بتقفل كويس، ولو العلبة مش بتقفل كويس فهنغطيه بكلينج فيلم الاول وبعدين نغطي بغطا العلبة عادي. فضيته في العلبة وركزوا في القوام بتاعه عامل ازاي. خبطت العلبة كام تخبيطة كده عشان اطلع اي فراغات منها، وعلى الفريزر بيته ليلة. بعد الليلة طلعته سيبته يفك شوية، وبدأت ان انا اقدمه بأي شكل نحبه مع اي صوصات نحبها. ولو وصلتوا معايا لحد هنا متنسوش اللايك وتعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي، واشوفكوا الفيديو الجاي على خير.